هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أرز الوسام. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في برنامجكم صغير وشاف. لا بارتي تاعنا نهار اليوم انا رايحين نديروا لكم واحد لا غوسيت بزاف سهله. سي اون سالاد جو بونس كو ماشي موالفين تشوفوها ان شاء الله من خلال الوصفه تاعنا كحين تتعلموها. تخليكم تكتشفوا الشيف ديالنا اللي نهار اليوم من خلال هذا لو بورتري وكي تعاود تجي طيب لكم. شيف تاعكم اليوم هي شيف ساره. مساء الخير ساره. مساء الخير تاتا ايمان. واش راكي؟ لاباس صافا. مرحبا بك في ليميسيون صغير وشيف. ميرسي. ساره واش راكي حاطيبي اليوم؟ اون سالاد دو برغر. فوالا راح نديروا واحد لا سالاد تاع البرغل. قبل ما نبداو نطيبوا ونخلطوا واش لازم نديروا؟ اون سو لاف لي مان. اون سو لاف لي مان. هيا جوزي تغسلي يديك. كيما نقولوا لكم اشاك فوا كي ندخلوا لا كويزين لازم نغسلوا يدينا، كي ندخلوا للدار لازم نغسلوا يدينا، قبل ما ناكلوا لازم نغسلوا يدينا. ما كاش حاجه تمشي لي بكتيري ولي فيروس لجسم الانسان كيما اليدين. نتوشيو دراهم خامجين، مسوا يد الناس، بوتيتر واحد راه عنده اون غريب، بوتيتر عطس دار يدو. دونك اليدين تري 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 امبورطون. قولي لي واش راكي تشوفي المكونات؟ بون هنا عندنا دو سورت تاع الفلفل الاحمر. فوالا خلطناهم، انا حنا نوتيليزيوهم بنزوج. هنا عندنا طوماط كونسونطري، طوماط كونسونطري، نعناع فري، معدنوس، البرغل. برغل كيفاش هدايا؟ واش قلنا ماشي الخشين؟ ماشي الخشين، رقيق ولا مويان. فوالا استعملوا سوا رقيق سوا لو مويان. حبه قارص والبصل. البصل دينا البصل الاخضر طويل بلوس هذا وشنو جاوب دبس الرمان اللي قلت لكم نستعملوه في الشلايض. فوالا تصيبوه يتباع في لي غروند سورفاس. يستعملوه بزاف في لا كويزين اورينتال في هذوك لي بيي كيما سوريا لبنان، ويستعملوه ثاني في لا كويزين ترك. ديجا البلا هذا اللي راح نديروه لكم اليوم، هاد لونطري سي اون اونطري ترك اللي اسمها كسر. دونك اليوم انا رايحين نديروه لكم. اون كومونس. بسم الله. نجيبو ان سالادي، لو بروميير سالادي. واش انا رايحين نديرو به؟ نسينا ما قلنا لكمش لازم يكون قدامكم ما سخون. سكي بيان في لا روسيت تاع اليوم سي اون نا با بيزوان دو فورنو. دونك ما تخافي تحرقي روحك، ما نخافوا اللي راهم يشوفوا فينا يحرقوا روحهم، مي كوميم كي تدخلوا الكوزينه لازم يكون معكم واحد كبير. بسم الله نبداو. هنا رانا دايرين دو فيغ تاع البرغل موين، حطيه لداخل. تري بيان. وانا حين نديرو 2 كيسان تاع الماء. الوغ سوا نديرو 2 كيسان ولا كاس ونص. نخلوه يشرب كاع هذا الماء. ديري لداخل.
كوم هذا استعملنا كاس فريمون كبير دونك كاس راه يكفينا باسكو هذا او يرفد بزاف. نمدلك اون سباتول واش تحبي وش روج باش تكوني اسورتي وانا ندير لا فيرت خلطيهم تري بيان. نغطاه ونخلوه يشرب نحطو منه باش ما نحرقوش روحنا نخلوه يشرب بالعقل. دوكا نمدلك سالادي واحد اخر ونمدلك تانيت باش تعصري السيترون ونمدلك هاد لا بلانش pour découper. بور ديكوبي. نقسم لك انا السيترون ولا نمدلك موسون بلاستيك تقسم؟ Plastique, ouais. نقسمه لك انايا. داكور. ديري ان انسترومون ولا Non. mais tu penses plus tard à te lancer. Ouais. Je trouve que c'est très bien. Merci. C'est bon صرتيها. Pas bien encore. معليش زيدي encore. En attendant البرغل تاعنا راهو يشرب لازم له au moins 10 à 15 minutes. وحنا رانا رايحين نخلطوا هاد لي زانغريديون كامل باسكو هادو هما اللي رايحين نخلطوا معاهم البرغل باش تجينا هاد لا سالاد. دونك هذا الا كنتي سي بون زيدي شويه. en attendant على بالك واش نديرو نقطعوا هذاك النعناع والبرسيل. بوغ سا نمدلك موس تاع بلاستيك انا نحوس على اون بلانش Normalement, c'est bon. نورمالمون سي بون تري بيان. حتى لهنا انا ندي هاد لا بلانش هذا نحوه اوب او طاح لي سي با غراف. اون اتوندون قطعي لي هذوك لي بتيت فوي باسكو مقطعين كبار خفت تجيك واعره بزاف بالموس تاع بلاستيك دونك انا قطعتهم ديجا وانتي زيدي قطعيهم دوكا وانا جو في موكوبي مع لو بيرسيل. ابار لو شون واش تحبي ديري في طون طون ليبر ولا في لي فاكونس ولا وشنو هما لي تروك اللي تجوزي بهم الوقت؟ Regardez la télé. وشنو هما لي بروغرام؟ Ça dépend. J'aime regarder plusieurs dessins animés. Par exemple, Les Loud. bienvenue chez les Loud. Ouais. ما انا نشوفهم باسكو نشوفهم مع بنتي كواكو هي ما تفهمش بزاف باسكو لي جون مي نشوفهم. Ils sont drôles, je les trouve drôles. Ouais. كاين لي سيستر. Ouais, j'adore. Tu fais les sisters. Ouais, Moi, les je petits regarde. diables. Aussi. Exactement. Donc, on a les mêmes goûts. Ouais. Pour moi, dessins animés, ils n'ont pas d'âge. شغل الرسوم المتحركة نشوفوهم même كي نكونوا كبار parce que je trouve que c'est un très bon moyen نحو به ستريس على خاطش كل واحد فينا ميم يكون كبير اي بو امبورط لاج تاعو كامل عندنا هذيك الحاجة تاع الصغر في روحنا. دونك لي ديسان انيمي هما اللي يعاودوا يخلوني نعاود نحس روحي صغيرة. البراءة تاع لي زونفون ان شاء الله جامي نبرديوها على بها نحب نشوفهم. ابار لي ديسان انيمي تحبي باغ اكزومبل لي رولر ولا Oui. درتي ديجا باتيناج؟ انا غير نقول رولر نخمم تو سويت على باتيناج. سيتي ديجا؟ نو موا نون بلو جامي سيت ودوكا جي بير نسيي نطيح. En fait, si نعرف كي نجور نكون وحدي تو عندي باش نكالي ميم إذا طحت نمسح en plein public et tout. خافي Ouais. مي بون تي جون عباك تقدري تتعلمي. Inch'Allah. انا سي جوست كو جو سوي تالمون مالادروات كو نخاف نطيح نتكسر.
خديتيها تري بيان. ومن بعد نمسحوا هاد لي باغ وتحبوا تزينوها بشويه نعناع ناشف اون بودر. تقدروا تاكومبانيوها باغ اكزومبل دي فريت ولا سا ديبون نتوما كيفاش حبيتو تاكلوها، سوا اون اونطري اون بوتيت كونتيتي ولا تقدروا كاريمون تاكلوها مع سخانه ولا كي تكون الصيف ولا سي رافريشيسون جو تروف مع سيترون كلش. عجبتك لا روسيت شيف ساره؟ وي. نقول لكم نتلاقاو بكم دوك شويه في لا ديرنيير بارتي تاع ليميسيون ديالكم صغير وشيف اللي هي لو دريساج. لحقنا لا بارتي الاخرانيه تاع ليميسيون ديالكم صغير وشاب، ورانا حين نستقبلوا اليوم ما اون دام اللي استقبلناها ديجا جابت وليدها سي جو مو ترومب با المره الاولانيه، واليوم جابت بنتها. مساء الخير مدام اونكور اون فوا. مساء الخير مدام. واش راكي؟ لا غير الحمد لله. فين الحمد لله. يسلمك. جو بونس ما نسقسيكش ميم با لا كيسيون على ليميسيون باسكو فيو كو زدتي جبتينا بنتك. وي مي فرحت كي شفت ساره دون لا كويزين. حق ما شاركتي معنا اليوم انا حنمد لك شهاده مشاركه. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. قدم لكم هذا البرنامج برعاية أرز الوسام.